السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم على قناة وصفات مغربية مجربة. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا الرايب السائل ديال اللي تيكون في القراعي، كيتباع في المحلات. غادي نحتاجوا ليترو ديال الحليب نكونوا مغلينه من قبل وخليناه حتى تدفى. غادي نحتاجوا ياغورت ديال ال vanille، جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، وسنيده تتبقى على حساب الذوق. وغادي نحتاجو خنيشه ديال ال vanille. صافي، هادو هما المقادير اللي فيه. انا ما تنستعملش الحليب غبره. بسم الله، غنبداو بهاد الياغورت. غادي نزيدو عليه شوية ديال الحليب اللي تنأكد يكون دافي. نخلطو مزيان باش ما يخسرش لينا الحليب هذا الياغورت من بعد ويكلل. غادي نزيد السكر سنيده والخنيجه ديال الفاني. غادي نخلطو مزيان وغادي نديرو في واحد القرعة. صافي، دابا غادي نديرو في القرعة. غادي نسدها مزيان. غادي نجيب شي بلاستيكه ندير فيها هاد القرعة. وغادي نلويها بشي فوطه ولا بشي منديل مزيان، ونزيد عليها شي مانطه من الفوق، شي حاجة سخونة، ونخليها تقريبا شي 6 سوايع على حساب الجو. دابا الصيف غادي نديرها 6 سوايع، الا كان البرد ديروها ليلة كاملة، خليوها ليلة كاملة. غادي نتسناو عليها تتطرب، نغطيها مزيان ونتسنى عليها تطيروب، ومن بعد ندير ان شاء الله في الثلاجة. الرايب خليته 4 ديال السوايع حتى طرا، ودخلته الثلاجة حتى تبرد مزيان. هذا هو الشكل ديالو. كنتمنى انكم تجربوه، ولا عجبتكم الحلقة ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وزيارة الموقع ديالنا اللي غتلقاو الرابط ديالو اسفل الفيديو، فيه وصفات مختلفة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.